بسم الله على بركة الله. متوفر كاين 7 خروفات ما شاء الله نتاع تربية، لا باس عليهم. خروفات مفاكسيين مداويين، انا فاكسيتهم وانا داويتهم ما شاء الله، صافيين ما فيهم حتى défaut. هامليك فيهم سلعة شابة الله يبارك، كيما هذه كيما هذه، وفيهم هذه شوية، فيهم واحدة اللي شوية ناقصة، هذه بك اللي شوية ناقصة، الأخرين كاع سلعة ما شاء الله. هادشي هذو راهم صغار ماهمش كبار، يعني اللي مازالو يزيدو مازالو يتكسلو. سلعة ما شاء الله. هاملي كاين 7 خروفات ما شاء الله تاع تربية شابين ما شاء الله، الله يبارك. إيه القاصد مرحبا بهم ومرحبا بالجميع. هاملي توع الصراحة سارحين ما شاء الله. هامليك هذوك الزوج شابين، هذه الثالثة شابة ما شاء الله. هامليك 3 الله يبارك، هذه الرابعة الله يبارك، هذه الخامسة الله يبارك، هذه ثانية الله يبارك. هاي ودنها مكسلة حرش، فيهم واحدة اللي ناقصة شوية في السلعة، هذه فيهم هذه اللي ناقصة شوية في السلعة برك، هذه الحمراء هذه، الباقي الله يبارك سلعة ما شاء الله. هاي تبان كيما راه تبان في التصويرة كيما تلقاها ما شاء الله. قاز مرحبا به ومرحبا بالجميع.